أنا يعني بإذن الله هلقي الضوء على بعض النقاط في المنتج الهيئة التأسيسية الأخير، وهو في مجمله أنا بقول رأيي الشخصي منتج سيء جدا، بل يعتبر بالمقارنة بالنصوص القديمة من المنتجات اللي هي بتكرس للديكتاتورية وبتكرس لأهداف خاصة. يعني كل نص موجود أو أغلب النصوص الموجودة مزروع فيها أهداف خاصة لفئة أو لشخص أو لجماعة أو لتنظيم. أنا طبعا وظيفتي علمية بحتة، ماليش دعوة أما باجي أناقش حاجة علمية ماليش دعوة بالأي جوانب أخرى خلافية. الوقت ضيق فأنا هشرح على طول في الموضوع. هدي مثال لأسوأ لائحة تأسيسية. هو البعض دلوقتي بيقراها فبيحصل له خداع بصري، لأن احنا أول مرة نقرأ دستور، لكن نفس النصوص الموجودة دي وأجمل منها وأفضل منها كان موجود في الدستور 71. خدوا بالكم، بس احنا عشان أول مرة نقرأ دستور يقوم يجي يقول لك إيه؟ الأسرة أساس المجتمع، قوامها الدين والأخلاق الوطنية، فاحنا نتغر نقول إيه الكلام الجميل ده؟ ما اللائحة كويسة، اللائحة الدستورية كويسة اهي، أو المشروع كويس. ده اللي هيحصل مع الناس الحقيقة، إن الناس هتنخدع في العبارات العامة، ودي مشكلة التصويت. إن التصويت لازم يكون لفئة تقدر تدرك، لكن ما بنقدرش نعمل كده، فبيبقى في دور مهم جدا في نشر الوعي بين الناس. خد عندك مثلا مثال زي كده، لما قال تكفل الدولة خدمات الأمومة والطفولة بالمجان، هنا قصد كلمة المجان، لكن في نصوص أخرى رفع منها كلمة المجان، زي مثلا النصوص المتعلقة بالعلاج مثلا، أو كفالة حق الصحة. أخطاء بالجملة، لكن أنا مش هقدر أناقش كل الأخطاء، بس حد أمثلة للمستهدف اللي هم بيعملوه. هنا مثلا لما يجي يقول إيه؟ كل من يقبض عليه أو يحبس أو تقيد حريته بأي قيد تجب معاملته بما يحفظ كرامته الإنسانية، ولا يجوز تعذيبه ولا ترهيبه ولا إكراهه ولا إيذاؤه بدنيا أو معنويا، ولا يكون حجزه ولا حبسه إلا في أماكن لائقة إنسانية. هتلاقوا بقى إيه؟ اما تجيب المادة 42 كل مواطن يقبض عليه أو يحبس، هنا برضو كل مواطن يقبض عليه أو يحبس أو تقيد حريته، هنا أو تقيد حريته أي قيد. النص منقول بالنص ما عدا كلمة واحدة. إيه هي الكلمة؟ إن في دستور 71 قال كما لا يجوز حجزه أو حبسه في غير الأماكن الخاضعة للقوانين الصادرة بتنظيم السجون. هنا بقى في المادة 34 قال ولا يكون حجزه ولا حبسه إلا في أماكن لائقة إنسانية. لا، طب ما كنت تخليه تبع مصلحة السجون في أماكن لائقة إنسانية، يبقى أنت بتتكلم عن مصلحة السجون وبتوجب إنها تكون لائقة إنسانية. الفرق ده مش بسيط، لأن أنت كده أجزت إمكانية حجز المواطن في غير السجن. اوعوا تفتكروا إن دي عفوية. الداخلية حطت نصوصها، والدفاع حط نصوصه، وزارة الدفاع، وهنشوف دلوقتي كل نصوص عملت ايه. يبقى احنا اتفقنا النص ده اتغير ليه؟ لان احنا الاول كنا بنقدم بلاغات لاحتجاز مواطنين في غير اماكن السجون، اماكن الخاضعة للسجون، وكنا بناخد تعويض عليها. زي ايه بقى؟ مبنى مكافحة الارهاب، مبنى امناء الشرطة، مبنى وزارة الداخلية في لازوغلي، مبنى وزارة الداخلية في مدينة نصر. النهاردة تقدر تحبس المواطن في أي مكان بمقتضى النص ده. واوعوا تفتكروا إنها جاية سهوا، النص كله منقول ما عدا اللفظ ده، يبقى مش جاية سهوا. اللفظ ده متغير في دستور 71 ولا كما لا يجوز حجزه أو حبسه في غير الأماكن الخاضعة للقوانين الصادرة بتنظيم السجون، هنا ولا يكون حجزه ولا حبسه إلا في أماكن لائقة إنسانيا وصحيا وخاضعة للإشراف القضائي. طب ما السجون خاضعة للإشراف القضائي، يبقى أنت هنا لما غيرت لسبب. ده مثال. في مثال تاني في حرية الصحافة. يعني حرية الصحافة والنقابات كان لا يجوز حلها أبدا، هنا حط يجوز حلها بحكم قضائي. يعني يجي في القانون يديك 8 حالات للحل، وبعدين يحل بقرار إداري ويقول لك يلجأ للقضاء
علشان تنظم مسألة. في الدستور مش هيقول التفصيلات دي، إنما في القانون اللي بيجيز الحل هيقول هذا الكلام. إنشاء النقابات هنا في دستور 71: إنشاء النقابات والاتحادات على أساس ديمقراطي حق يكفله القانون وتكون لها الشخصية الاعتبارية، وينظم القانون كذا وكذا في تنفيذ الخطط والبرامج في مواثيق وبالدفاع عن الحقوق والحياة المقررة قانونا. ما قالش إمكانية حلها. هنا بقى لما جه يتكلم عن النقابات في الدستور اللي هم عاملينه ده، أكبر دستور إرهابي زي ما قلت لحضراتكم، عمل إيه؟ راح جاي قايل معلش دي معلش اشتغل. راح جاي قايل ايه؟ حريه انشاء النقابات والاتحادات التعاونيه مكفوله، حلو، وتكون لها الشخصيه الاعتباريه، حلو، وينظم القانون قيامها، شيل العصفور، وينظم القانون قيامها على اسس ديمقراطيه ومشاركتها في خدمه المجتمع وفي رفع مستوى الكفايه بين اعضائها والدفاع عن حقوقهم. هنا بقى قال ايه؟ ولا يجوز حلها او حل مجالس ادارتها الا بحكم قضائي. ايه اللي جاب حلها هنا؟ اذا استحدث هذا الدستور حل الايه؟ النقابات بحكم قضائي. يعني ايه بحكم؟ يعني القانون يجي يقول لك ايه؟ ان في شروط، لو القانون بقى لما يجي في شروط لو خلفتها النقابه تحل، مش يحل مجلس اداره النقابه، تحل النقابه نفسها، ولا يجوز حلها الا بحكم قضائي. حل ايه؟ حل النقابه نفسها مش مجالس ادارتها، لانه قال ولا يجوز حلها او حل مجالس ادارتها الا بحكم قضائي. هنا وضحت النيه، واضحه ولا مش واضحه؟ هنا لما نيجي نقرا في دستور 71 قال كلام تاني خالص، قال انشاء النقابات والاتحادات على اساس ديمقراطي حق يكفله القانون وتكون لها الشخصيه الاعتباريه وينظم القانون مساهمه النقابات. لا قال حلها ولا حل مجالس ادارتها. نفس الامر في الصحافه يا ولدان. في الصحافه قال ايه؟ هتلاقوا برضو انا قدام ديكتاتور بيعمل دستور. ديكتاتور بيعمل دستور، كل حاجه معموله انتزعها من دستور 71، كل حريه مكفوله انتزعها من دستور 71. يعني مثلا هنا بيقول لك حريه الصحافه والطباعه والنشر في الماده 48 من دستور 71 مكفوله، والرقابه على الصحف محظوره، وانذارها او وقفها او الغائها بالطريق الاداري محظوره، ويجوز استثناء في حاله اعلان الطوارئ. تعال نشوف هنا اما جه يتكلم على الصحافه قال ايه. برضه هتلاقيه جاب سيره الحل. قال لك مثلا، فاحنا قلنا ان الماده 48 في دستور 71 قالت حريه الصحافه والطباعه والنشر ووسائل الاعلام مكفوله. تعالوا بقى هنا في اخر ماده اتزقت وبرضه موجود نظيرها، بيقول ايه؟ بيقول حريه التنقل، لا اسف، حريه اصدار الصحف وتملكها، اللي هي الماده 49 مكان الماده 48 في دستور 71. حريه اصدار الصحف وتملكها بجميع انواعها مكفوله. ده كلام جميل، مجرد الاختيار لكل شخص مصري طبيعي او اعتباري. وراح جاي واقف نقطه ومن اول السطر: وينظم القانون انشاء محطات البث الاذاعي والتلفزيوني ووسائط الاعلام الرقمي. اذا دي الحريه بتاعتها مش مكفوله، دي نقطه ومن اول السطر. خدوا بالكم، كل حاجه رصيدها الذي اعد هذا المشروع جايبها خازوق في النص. يعني جه يتكلم عن حريه اصدار الصحف، المفروض يبقى حريه اصدار الصحف وتملكها بجميع انواعها مكفوله، المفروض وحريه ايه؟ محطات البث الاذاعي والتلفزيوني ووسائط الاعلام الرقمي، دي حريه صحافه. لا، جه عند دي وعمل نقطه من اول السطر: وينظم القانون انشاء محطات البث الاذاعي، ما ذكرهاش مع الحريات. دي امثله بنقولها، وطبعا هنشوف جواز الحل برضو لاي صحيفه بحكم قضائي. الكلام ده ما كانش في دستور 71. هنشوف اولا دستور 71 لما تقراه حضرتك: تكفل الدوله حمايه الامومه والطفوله وترعى النشء والشباب وتوفر لهم الظروف المناسبه
لتنمية ملكاتهم. تكفل الدولة التوفيق بين واجبات المرأة. كلام رائع جدا، هم نقلوه بالنص في اللائحة، هم يعني ما ابتكروش حاجة وحطوا اللي هم عايزينه، واللي عايزين يغيروه غيروه. يلتزم المجتمع برعاية الأخلاق، ده دستور 71، والتمكين للتقاليد. الدين إلزامي في كل التربية الدينية مادة أساسية في مناهج التعليم العام. الوظائف العامة حق المواطنين. إنما لما جه هنا بقى في الصحة، شوفوا بقى الدولة إيه، تكفل الدولة خدمات التأمين الاجتماعي والصحة والصحي ومعاشات العجز عن العمل والبطالة والشيخوخة للمواطنين جميعا. ده دستور إيه؟ 71. هنا بقى الصحة حق مكفول لكل مواطن. مش عارف يعني ايه الصحة حق. هم اكيد غيروا دي، لان مش ممكن يسيبوها على البلوى اللي هي موجودة. ولما لقوا دستور 71 عامل التربية الدينية إلزامية، جابها لك هنا في المادة 60. اللغة العربية مادة أساسية، والتربية الدينية والتاريخ مادتان أساسيتان في التعليم قبل الجامعة. طب ما انت ما عملتش حاجة. دستور 71 قال كده، لكن انت نزعت من دستور 71 ايه؟ المجانية في العلاج. فهنا قال الرعاية الصحية، لما لقى ان التعبير بتاع الصحة حق مكفول، غيرها بقى امبارح، اول امبارح. الرعاية الصحية حق لكل مواطن، تخصص له الدولة نسبة كافية من الناتج القومي، وتلتزم الدولة بتوفير خدمات الرعاية الصحية والتأمين الصحي وفق نظام عادل عالي الجودة، ويكون ذلك بالمجان لغير القادرين. لغير القادرين. معرفش بقى ازاي لغير القادرين بالمجان، يعني هتقدم شهادة فقر ولا ايه؟ هنا بقى يا اخوانا قال ايه؟ تكفل الدولة خدمات التأمين الاجتماعي والصحي ومعاشات العجز للمواطنين جميعا. اذا دستور 71 قال ان العلاج حق بالمجان للجميع او حق للجميع. هنا بقى جه في الدستور الطبقي ده وراح قايل ايه؟ لا ده الغير القادرين. والغير القادرين هتعرفهم ازاي؟ يعني هتقول لي مرتبهم اقل من 1000 جنيه؟ مفيش مستشفيات هتبقى بالمجان بعد كده، مفيش تأمين صحي اصلا، بس انت هتروح التأمين الصحي تثبت شهادة فقر يقوم يديهولك بالمجان. طب ايه الفرق بين ده وبين دستور 71؟ لا، دستور 71 كان التأمين الصحي والعلاج مكفول للجميع. ادي اخر نص اللي اتعمل بعيدا عن انظار السامعين. في الاول، في النص الاولاني 57 فقال لك تكفل الدولة خدمات الرعاية والتأمين الصحي للمواطنين وفق نظام صحي موحد عادل وعالي الجودة. الإخوة والأساتذة اللي بيقولوا في شفافية في الموضوع، واللي بيقول لك هذا الدستور بحروف من نور، والأخ اللي بيقول لك أنا فخور بأن أنا شاركت في الدستور، والناس اللي هم يعني للأسف وقفوا صامتين أمام هذه الجريمة، ده اللي اتعرض عليهم وده اللي تم إقراره. لم يشاهده أحد ولم يناقشوا. أكثر من 88 مادة، 88 مادة نشرت في الصحف، ما كانش حد يعرف عنها حاجة ولا تصدق إن حد شاف منها. أنا وريتك أهو، دي اللائحة التأسيسية بتاعت شهر 11 آخر حاجة، وده ما تم إقراره. لقى هنا إن العلاج هيبقى مجاني، هنا نزع قال لك لا، مجاني للفقراء فقط. إذا دستور 71 مش هقعد أقارن بقى كل المواد، كان أفضل بكثير، وسرقت منه الألفاظ وحذفت منه ما كان يعطيه للناس. احنا اتسرقنا، دستورنا اتسرق، احنا اتسرقنا بصراحة. لكن عايز اوضح لكم حاجة مهمة جدا، الحاجة اللي طول عمرنا بنعاني منها، اللي اتسجلنا بسبب المحكمة العسكرية. ايه المحكمة العسكرية وايه الاحكام العسكرية؟ الذي يظن ان الاغلبية المتصارع عليها والسرعة التي يتم بها الموضوع، الذي يظن أن هذا كان مقصودا به الدين الإسلامي والشريعة الإسلامية والكلام ده، أنا رأيي الشخصي أنه واهم. كان المقصود من ذلك هو ضمان الجيش، بيطلب سرعة ضمان النصوص بتاعته. لذلك يا أخوانا تعالوا نجري على النصوص بتاعت القوات المسلحة، تجد الآتي. أول حاجة، كان بنطعن على قرار رئيس الجمهورية الوحش حسني مبارك لأنه بيحيل المدنيين إلى قضاء عسكري. وطارق البشري نفسه أوقف قرار لرئيس الجمهورية بإحالة مدنيين إلى
قضاء عسكري في قضية فيديو كان متهم فيها عبد الله السماوي الله يرحمه. وأحيلت القضية إلى الدستورية الوحشة. النهارده بقى الدستورية الوحشة اتنقل هذا الحق اللي كان لرئيس الجمهورية بمقتضى قانون وبنطعن عليه، أصبح واقع هنا. اتفضلوا اقروا. الأول قال لك ولا يجوز إحالة المدنيين إلى القضاء العسكري. شوفوا الخدع والترتيب، شوفوا الجريمة التي ترتكب في حق وطن. بعد كده اتنقل مرحلة تانية، قال ويجوز استثناء إحالة المدنيين إلى القضاء العسكري. وجي بعد كده في المرحلة الثالثة وقال إيه؟ قال نص مرادف ويجوز إحالة المدنيين إلى القضاء العسكري. تحت إيه بقى يا سيدي؟ إذا تعلقت المسألة بمنشآت عسكرية. مين اللي هيحدد إن الجريمة متعلقة بمنشآت عسكرية ولا مين؟ اللي هيحدد هو نائب الأحكام العسكري اللي هيوجه لك الاتهام. تطلع بريء منه زي حسني مبارك ما كان بيعمل إيه؟ يوجه لك تهمة فيها تعويق المؤسسات ويقول لك بس روح المادة 86 مكرر اللي بتعاقبك بالسجن 5 سنوات. يا سيدي أنا ما عوقتش المؤسسات. هنا هتتحاكم قدام قضاء عسكري وهتتحاكم بمقتضى جلسات عسكرية وأحكام عسكرية. اللي كان عند حسني مبارك استثناء وبنطعن عليه أصبح هنا قانون. هتقول لي هي فين المادة دي؟ أقول لك يا سيدي افتح باب القضاء العسكري أو الأمن اللي هو مجلس الدفاع الوطني. الباب ده المادة 195. أول حاجة ميزانية الجيش لا سلطان لأحد عليها. دي أول حاجة، لا سلطان لأحد عليها. هتقول لي مجلس الدفاع الوطني هيناقش، حتى لجنة الأمن القومي في البرلمان لا تناقش. هتقول لي مجلس الدفاع الوطني بيناقش، هقول لك عينيا هو مش بيناقشها، هو بيبص فيها لأنه لا يجوز له إقرارها. شوف النص بيقول إيه؟ ويختص اللي هو مجلس الدفاع الوطني اللي هو تشكيله أغلبه عسكري، ويختص بالنظر في الشؤون الخاصة بوسائل تأمين البلاد وسلامتها ومناقشة موازنة القوات المسلحة، مش إقرارها. لما تيجي في باب البرلمان تلاقي وإقرار الموازنة. يعني إيه إقرار؟ يعني أرفضها أو أقبلها. لكن مع القوات المسلحة انسى. القوات المسلحة هنا بتنفذ الاتفاقية الخاصة بيها في الضلمة اللي عقدتها في الضلمة. اخد دول وتتكل على الله تحكم زي ما انت عايز واحميك، ما خدش دول. عشان كده الاغلبية كانت جاية للقوات المسلحة، ما تصدقوش لا جاية شريعة اسلامية ولا جاية بحاجة. الاغلبية دي جاية للقوات المسلحة. ويا عيني السلفيين مخدوعين فاكرين ان الاغلبية للشريعة، فماشيين في هذا الخط وبيعملوا مسيرات الشريعة. ادي الاتفاق بتاع القوات المسلحة. اول حاجة الموازنة الخاصة بالقوات لا يطلع عليها احد. ليه؟ اول حاجة اكتب عندك لانها تأتي رقم 1. يعني ايه رقم 1؟ يعني الجيش هياخد 33% من الموازنة، مالكش دعوة. 40% من الموازنة مالكش دعوة. يطلع ال 40 دول 70 مليار 80 مليار، لا تناقش يا اخ علي ولا تعترض. بيقف الموضوع عند حد ان سيادتك تبص في الموازنة. اول حاجة بيتخصم من الموازنة ميزانية الجيش، ده غير اللي بيتخصم تاني بقى اللي هو المصاريف السرية لرئيس الجمهورية وكذا وكذا، دي برضو ما بيطلعوش عليها. فدي اول حاجة بتتقطع. تروح فين الموازنة اللي هي رقم 1؟ تروح مجلس الدفاع الوطني. دوره ايه؟ لو عايز يناقش حاجة اتفضل ناقش. يا سلام الدنيا بخير، احنا هنخون بعض ولا ايه؟ ادي ناقش اهو. فيكون دور مجلس الدفاع الوطني مناقشة الموازنة وليس اقرارها. يعني لما يجي يقول له طب انا مش موافق على دي، يقول له انسى يا اخ علي، لا تناقش ولا تجادل. ليه؟ لان هنا دورك المناقشة فقط. طب لما جه في البرلمان في الموازنة العامة قال الاقرار. وخدوا بالكم لفظ المناقشة غير لفظ الاقرار. وبعدين مجلس اعلى للقوات المسلحة هينظموا القانون ويعطي له كل الاختصاصات. وبعدين لابد ان يكون الوزير بالقوات المسلحة تعظيم سلام. انما لما تبص تلاقي بقى باب الهيئة القضائية بتاعت المسلحة. كان هناك زمان ايام مبارك الوحش كان
في محاكم عسكرية داخل السكنات، كنا بنسميها محاكم عسكرية، وكان مبارك الوحش بيحلنا إليها بمقتضى المادة 6. لا، النهاردة بقى فيه هيئة قضائية مستقلة، يعني ممكن تراقب سيادتك، إذن من قاضي عسكري يراقب سيادتك في بيتك. ليه؟ لأن أنت ليك علاقة بجريمة عسكرية، عندك باريه في البيت أو عندك بدلة عسكرية في البيت. خلاص، هذا المبرر يعطي القاضي العسكري اللي هو تحول بقدرة قادر في زمن الثورة وفي حكمنا وحكم الإخوان التيار الديني المتقي، يقول لك ويجوز استثناء محاكمة المدنيين أمام القضاء العسكري في الحالات التي يحددها القانون. يعني أنا هروح القضاء العسكري دلوقتي بالدستور. ليه؟ عشان ما اطعنش على أي قرار بأنه غير دستوري. تعالى لي بقى لأعضاء القضاء العسكري، يقول لك إيه؟ وأعضاء القضاء العسكري مستقلون وغير قابلين للعزل، ويتمتعون بالضمانات والحصانات والحقوق والواجبات الأخرى المقررة لأعضاء الجهات القضائية. شفتوا الكارثة؟ خلاص، احنا دلوقتي نحال قدام قضاء عسكري، نحاكم ولا نطعن بالدستورية زي زمان أيام مبارك الوحش. دلوقتي لا يجوز لك الطعن يا مسكين، ياخدوك ويحطوك قدام قضاء عسكري بقرار، لأن أنت ارتكبت جريمة ليها علاقة بأي حاجة عسكرية، ما لهاش علاقة بحاجة عسكرية، برضه ياخدك لأن القرار بيقول كده. آدي يا إخوانا المواد اللي أضيفت، حضراتكم ممكن ترجعوا ليها. الناس والعوام ممكن ما يفهموش مسألة القضاء العسكري والحصانة، بس سيادتك ممكن يصدر لك إذن مراقبة تتراقب في بيتك بمقتضى قرار من قاضي ملازم أول. ليه؟ لأن هو شاف إن القضية ليها علاقة بالقضاء العسكري. مليون حاجة ممكن أضيع لكم وقتكم فيها، لكن أرجو إن أنتوا برضو تتابعوا الدكتور جابر نصار، وهو من الأساتذة الدستوريين، وهو بيعلق على 70 نقطة، وتتابعوا أيضا البرامج اللي احنا بنعملها في التلفزيون، لأن احنا بناخد راحتنا فيها أكتر. أنا اديتكم أمثلة، بس مع العامة هتتكلم عن حق العلاج بالمجان اللي اتشال، كان موجود في الدستور 71. مع العامة هتتكلم عن ان مفيش نص واحد يضمن لك لقمة العيش، مفيش نص واحد بيتكلم عن الحد الاقصى للاجور، او بيتكلم عن المعيشة بصفة عامة، او الفقه او الفلسفة التشريعية، عيش، حرية، عدالة اجتماعية.